اهلا، مساء الخير. ندير واحد 10 ديال الثواني ونبداو. نتمنى تكونوا بخير. نقدروا نبداو. مساء الخير. ما عرفتش واش حتى نتوما وصل لكم الصهد يعني في المدن ديالكم، ولكن هنا في مراكش بدا، وابارامون غدا غادي يكون اكثر مازال. فبالتالي صبروا شويه. وهذا هو يعني هذا هو رمضان اللي مولفين حنايا بعدا في لو سود، وبالتالي دونك خصنا نصبروا عليه. لا شريان انس لا يعطيك بسوفيان. الو اليوم عندنا لايف مع صديق عزيز عليا، واللي كيدير واحد العمل يعني فريمون زوين بزاف في لي ريزو سوسيو، اللي هو تبسيط ديال العلوم بالدارجه. وحنا كنا كنعرفوا الاهميه ديال هذه العمليه يعني في اي مكان، وكنظن بانه في المغرب. باش نبداو مباشره. اهلا اهلا سي انس. مرحبا. كان نهار كبير هذا. حاول نكون بخير. سي بارطاجي بنجيب. سا في فريمون بليزير، ونتمنى انك تكون بخير. يلا لقيتيني كنسول الناس، ما عرفت كي داير الصهد عندكم. صافا طلعت شويه اليوم. كانت نهار ديال الربيع، نهار زويون ديال الربيع. كانت شي 23 درجه فريمون. داكوغ. مراكش نتوما كتبدا براكش ما واقيلا الصيف ثم. لا انا والله بالعكس كلشي نو. السيمانه الاولى والله بوغ لانستون ديزا مزيان، مي ابارامون كاين داك لو ريلفي ديال لا ميتو اللي كيهضر على 43 44 غدا. حنا نشوفوا فوالا. مي ما تقلعوش. الوغ بيان ايفيدامون ما غاديش يكون الموضوع ديالنا هو لا ميتيو، ما غاديش نهضروا على الطقس فقط. دونك سي نجيب بقيتي اون تران دو تو بريزونتي، وكنتكلم لهم على المبادرات اللي كدير، واللي كنظن بان لا بلوبار كيعرفوها، خاصه فيما يتعلق بالتبسيط ديال العلوم وبالدارجه. ربما ما كرهتش نسولك، هذوما الاسئله الاولين اللي بغيت نبدا بهم. شنو هي الاهميه اللي كتلقى في التبسيط ديال العلوم؟ هذا سؤال اول. وشنو هي الاهميه ديال هذه العمليه؟ وشنو علاش اختاريتي انك ديرها بالدارجه؟ غنبدا بالسؤال الثاني ربما. علاش الدارجه؟ حيت الدارجه وخاصه في هذه القضيه ديال العلوم، الطريقه اللي كندرسوا بها العلوم في المدرسه عندها بزاف ديال ديك الحواجز. يعني مشكل العلوم هي شي حاجه اللي اصلا اني ويعني عندنا في يعني واحد الحاجه اللي هي فطريه في الانسان. الاطفال ديال 10 سنين 11 سنه كتلقاهم يعني ولا قل من 4 سنين ل 5 سنين ما كيحبسوش من الاسئله اللي هي اسئله علميه. يعني كيسولوا على اليونيفير كي داير، على الحاجات، على السؤال ديال علاش اللي هو سؤال علمي. فالعلم هو واحد الحاجه اللي هي فطريه في الانسان. ولكن مع الاسف الانظمه الدراسيه بصفه عامه احنا عندنا لي بارتيكولاريتي ديالنا من بيناتهم اللغه اللي هي السؤال الثاني ديالك. الانظمه الدراسيه بصفه عامه احيانا عديده كيقتلوا هذاك الفضول اللي كاين عند الانسان. دونك في المغرب عندنا احنا واحد من الاشكاليات هي الطريقه اللي كيدرسوا بها العلوم، وكتدرس واحد اللغه. باش كنقول لغه ماشي كنقصدش يعني فورسيمون اللغه الفصحى او اللغه الفرنسيه، مي الطريقه ولا اللغه ولا طريقه الكلام اللي كتستعمل في التدريس كتكون الطريقه اللي هي كتخلق هذيك الحواجز. يعني حتى الا حليتي الكتاب المدرسي ديال انت ميديسين، دونك الاس بي تي عندك في الدم، الا حليتي دابا انت سوي سيغ تحل دابا الكتاب ديال الاس بي تي ديال 7 ولا 8. انا باغي في الفيزيك كتلقى الحوايج كتخلع من هذاك الكتاب، يعني مكتوب بواحد الشكل اللي هو كيخلع. فلو بوت ديال الدارجه هو كسر هذه الحواجز هادو، وان الاودينس والناس يغوتروفيو هذيك الكوريوزيتي ديالنا باش كنكونوا صغار. الكوريوزيتي اللي هي في القلب ديال اي انسان فينا، كل واحد اللي هو عنده فكر علمي ولا عنده واحد الفضول علمي كيكون ديما ديك الطفل الفضولي كيكون ديما في لو فون ديالو ديما كيبقى يسول ديك الاسئله ديال الطفوليه ديال اللي هي علميه. دونك هذا علاش الدارجه، لان السبب الاول هو كسر الحواجز. حيتاش العلوم هي واحد الامر اللي عنده واحد البيرتينونس ولا واحد الريليفانس اللي هي انسانيه. فعدد من الاسئله الانسان كيبغي كيكتشفها، وكيكون هذيك ديما ديك اللغه ولا
المحتوى العلمي كيكون ميستيك، يعني عنده واحد الطابع اللي هو غامض وما كيعطيكش لاكسي ليه. دونك دابا بوغ جوندر السؤال الاول ديالك، واحد من الاسباب ديال علاش كنحاول انترفوني في هذه القضيه ديال تبسيط العلوم هي هذه القضيه هذه، هي ان هذا عدد من المواضيع عندهم واحد الطابع اللي هو يتخطى فقط المختبرات ولا الامور اللي هي تقنيه علميه، ولكن عدد من الاسئله اللي هي عندها الانسان يقدر يهتم بها مهما كان التخصص ديالو ولا مهما كان العمل ديالو مثلا. فتبسيط العلوم كيعطيك هذا لاكسي هذا اللي هو الفو كومبروند انه ما غادي نعطيكش انا العلم هذيك ديك المعلومه ديك الميدان العلمي ما نعطيهالكش كامل، اللي اصلا احيانا عديده انا براسي ما كنكونش عندي الالمام به بشكل كامل، ولكن كنعطي يعني رؤوس الاقلام ديال هذيك السؤال اللي هو موضوع ديال هذا المحتوى، وعلى الاقل كيعطيك واحد الفكره مبدئيه اللي تقدر من بعد تكون عندها تانفورميك. يعني هذيك الرؤوس ديال الاقلام غادي يجعلوا منك ان سيتويان اللي هو انفورمي، اللي تقدر ديك الساعه تاخذ قرارات. الا كان هذا السؤال عنده علاقه مثلا بالسياسه العامه تقدر تصوت على واحد الجهه ولا جهه اخرى، ولا تقدر تاخذ شي قرار في المؤسسه ديالك كو سوا مثلا مدرسيه ولا مؤسسه من اي، غير في البقال ديالك مثلا اللي كنتي بلوتو انفورمي على دابا حنا كلشي كيهضر على كورونا، اللي كنتي فاهم مزيان الكورونا كيفاش كيتنقل، راه غادي تبلاصي لي مويان اللي غادي تبروتيجي بهم ولدك اللي خدام معاك في البقال، اي فون ايتر ديفيرون. الا كنتي ما فاهمش كيسحب لك مثلا كورونا غاز كينتقل في الهواء، دونك كتمشي تدير شي كمامات في الشكل، ولكن بفضل سي سا انا جو تروف هذا هو اهم حاجه. سي فري كو التوعيه الصحيه دو مانيير جينيرال هذا هو لو برينسيپ ديالها، يعني انه منين الواحد راه تقدر تحفظ شنو خاصك دير باش تحمي راسك، مي الا كنتي فاهم شنو هو المشكل فبطبيعه الحال غادي تكون يعني اونكور بلوز افيكاس، وما غاديش تحط راسك في خطر ولا في ان دونجي وانت كاع ما عارفش شنو كدير. وربما دونك سي دون يعني في نفس النطاق في كاع العلوم، بوتيتر في العلوم الصحيه كنتكلموا عليها ربما اكثر لان كتكون واحد الاهميه، لانه الصحه ديال الشخص يعني مقيوسه من الاول. مي في جميع العلوم هذا التبسيط اللي كدير الي تري امبورطون على هذه القضيه اللي قلتي انا في رايي ديال اللغه، باش كنوصلوا العلم ماشي لغه اللي هي اكسيسيبل، لغه اللي كتخلع ولغه اللي كدير حواجز، وبالتالي خاصنا نلقاو حل اخر. فبالتالي انا كنبغي دائما نعاود نشكرك على العمل اللي كدير، وبغيت نوصلك للسؤال الثاني لان عرفتك غادي توصل ليه قبل ما نجبدوا. اسكو هذا العلوم هو ايضا مدخل باش ربما نوصلوا الناس الاهميه ديال الفكر النقدي، سيتادير كو منين كنطلبوا من واحد انه يفكر بعقله وياخذ المعلومه ويحسبها ويعبرها ويعرفها واش صحيحه عادي يستعملها، ما غاديش يقدر يدير هذا الشيء الا كان ناقصه ذاك الباك جراوند، ذاك يعني لا باز اللي هو العلوم بصفه عامه. ودونك هذا تبسيط العلوم مهم بزاف، و دونك يكون مدخل لهذا الفكر النقدي. فعلا جوج ديال الحاجات هما متلازمات، يعني باش كنقولوا العلوم ولا الفكر العلمي ولا طريقه التفكير العلميه راه ما يمكنش تفصلها من الفكر النقدي. دونك هاد جوج ديال الحاجات ربما عندهم دي فوكس اللي هما ان بتي بو ديفيرون. باش كنقولوا الفكر النقدي هو واحد النطاق اللي هو اعم، هو كذلك النطاق اللي كتلقى فيها امور مثلا بحال المغالطات المنطقيه ولا الانحيازات المعرفيه، الامور اللي هي عندها بلوس علاقه مع المنطق كو مع العلوم. ملي باغ كونطخ ملي كنهضروا على العلوم وتبسيط العلوم هي واحد ديسيبلين اللي عندها حتى هي واحد المنهجيه ديالها واللي هي اساسا تجريبيه. فكاين هاد الجوج ديال ديما في الطريقه. الا كنتي باش تكون انسان كيف انسان عقلاني في القرن ال21 خاصك جوج ديال الدعامات للدماغ ديالك. الدعامه الاولى هي المنطق، هي طريقه التفكير السليم، هي الاسس اللي جايه من اللي نقولوا عندها علاقه تقريبا مع المنطق ولا مع الرياضيات، علوم يعني مبادئ في علم الاحصاء مثلا، تفهم تشوف العالم بواحد الطريقه اللي هي متدرجه في الدقه، يعني صفر في شي حاجه اللي الاحتمال ديالها مثلا 50% ماشي حاجه اللي الاحتمال ديالها 1% ولا 0.01%. فهذا الفكر اللي هو رياضيه عنده واحد الطابع اللي هو رياضياتي. الدعامه الاخرى هي الدعامه اللي هي العلميه بمعنى سيونتيفيك. دابا حتى الكلمه ديال العلم على الاسف كاين فيها واحد شويه ديال لومبيغويتي في الضبابيه في اللغه العربيه، بينما في اللغه اللاتينيه اوضح بكثير. دونك باش كنقولوا العلم كنهضروا على لا سيونس اللي هي
لي سيونس اللي هما المجموع ديال المعارف اللي يمكن نكتسبوهم عن طريق الملاحظه، عن طريق التجارب، عن طريق واحد المنهجيه اللي هي اللي امبيريك امبيريقيه، ولا كتعتمد على الملاحظه ديالنا للطبيعه. دونك هاد جوج الحاجات افيكتيمون عندهم تقاطع. والاطار العام اللي كيجعلنا نفكروا في هذا الشيء اللي هو الفكر النقدي هو يعني من الدعامات ديال الانسان اللي عنده فكر عاقل، وانسان اللي يعني اللي كيفكر بعقلانيه في المجتمع ديالنا. وهذا امر اللي هو يعني ضروري جدا. وهذا المجموعه ديال الافكار كو الفكر النقدي ولا الفكر العلمي التجريبي يعني حدثوا قطيعه وثوره في البشريه كامله، في التاريخ ديال البشريه. فالبشريه قبل القرن 17 18 19 ماشي هي البشريه بعد هاد القرون هادو. والفرق لا شوز كي فيها لو باسكولمون هذا كان واحد الغوفورماتاج ديال الدماغ ديال الانسان. طبعا ماشي كل شيء، ماشي لا بوبولاسيون ديال العالم كامل لا سويفي. حتى دابا مازال الناس اللي تهضر معاه كتحس براسك كتهضر مع شي واحد في القرن 7 ولا القرن 3 ولا القرن ولا ما بعد ما قبل التاريخ احيانا. مي هاد الثوره اللي طرات في البشريه، لو فات كو اليوم احنا جالسين كنهضروا في واحد الزاجه، انت عندك زاجه من الجهه ديالك وانا عندي زاجه من الجهه ديالي، وكنشوف الصوره ديالك وانت كتشوف الصوره ديالي، والناس دابا كيتفاعلوا معنا. ولو فات اننا عايشين محميين في واحد في بنايات اللي كتحمينا من البرد ومن الديوبه، من السبوعه، من المورا ويجيو ياكلونا. هذا الشيء كامل، هذا النمط ديال العيش الحديث هو معتمد اساسا على الثوره العلميه، يعني الثوره اللي طرات في الدماغ ديال الانسان في هاد لا بيريود هذه اللي كنسميوها بالثوره العلميه. وهاد الثوره العلميه الاساس ديالها كان شنو هو؟ كان هو هاد الافكار هادو ديال الفكر النقدي وديال الفكر العلمي بصفه عامه. داكوغ. هذا الفكر النقدي واش يعني نقدروا نكتفيو بهذه الطريقه هذه ديال حيت سي صحيح انه لي ريزو سوسيو والانترنت يعني في المتناول ديال واحد العدد كبير ديال الناس، ولكن واش خصنا نبقاو في هذه الصيغه هذه ديال مجهودات شخصيه ديال الناس اللي كيحاولوا يديروا التوعيه الصحيه، ولا اللي كيحاولوا يديروا تبسيط العلوم، ولا اللي كيحاولوا يديروا محتويات يعني في بزاف ديال لي دومين ايكونوميك، وكنا كنشوفوا هادشي في الانترنت ومزيان ويشجع عليه. ولكن واش هذه هي الطريقه اللي غادي تخلينا نتقدموا بوحدها، او لا خاص ربما هادشي يتدرج بشويه بشويه ويولي هو الاساس، هو الاوفيسيال، يعني هو الشيء اللي كيتقرا في المدرسه، ولا يعني بحال هذه الطريقه باش كيدار التبسيط ديال العلوم تولي هي الطريقه باش كتقرا لي كور ديال السيونس ولي كور ديال الفيزيك ولي كور ديال المات، او لا خاص يبقى هاد لي دو كوتي ويوليو فقط كومبليمونتير. يعني ربما في الاخر ديال الحصه يقدر الاستاذ يقول يحيل التلاميذ ديالو على هما بعض الفيديوهات اللي يقدروا يعاونوكم باش تفهموا. دونك فهمتي السؤال؟ واش خصنا نكونوا راديكاليين يعني خص يتبدل كل شيء في التعليم، او لا فقط نبداو دابا بون كومبليمونتاريتي؟ انا جاني السؤال ديالك بحال اللي كتضحك عليه يعني. يعني انت كتسولي وانت عارف. انا عاد انا بغيت انت تقولها. نو مي طبعا زعما طبعا دون ان موند ايديال راه طبعا دون ان موند ايديال راه خص يكون التعليم هو الاداه والوسيله اللي المجتمع كامل كيتشبع بها بهذه الافكار. المشكل ديال التعليم هو انه منظومه. فانا خدام دابا وانت والناس اللي في لي ريزو سوسيو، هو لافونتاج ديال لي ريزو سوسيو هو ان الواحد يقدر يجي ويخلق واحد المشروع ديال محتويات ويحطوه هكا والناس غادي يتفرجوا فيه. مي المنظومات التعليميه بصفه عامه هي منظومات اللي هي منظومات في المؤسسه. يعني كاين مؤسسات، كاين دي كونترانت، كاين تقاطعات كبيره. مثلا الدوله، مثلا المنظومه التعليميه عندها تقاطعات مع الصناعه، يعني الناس اللي كيجيو ريكروتو من هذه المؤسسات. كاين القضيه ديال الكريدنشالينغ، ديال ان تكون عندك واحد السيرتيفيكا اللي مكتوب ثانيه الوزير ولا هذا كيقول ان فلان فلاني راه نجح في الشهاده ديال الباك. دونك كاين بليزيور كونترانت اللي ما تلقاهمش في مشاريع اللي بحال هكذا. وربما افيكتيمون تكون يعني الانسان يستافد من انترنت امور اللي ما يلقاهاش في المقرر المدرسي، يعني في المنظومه المدرسيه. ولكن نومبيش با كو المنظومه المدرسيه عندها هاد الارغامات ديالها اون فادير وهاد لي كونترانت ديالها. ماتنون افيكتيمون اللي خاص يكون، وهادشي ماشي غير في المغرب، خاص الانظمه في العالم كامل، انها تعاود تدير اعاده ديال التقييم ديال هذه المنظومات التعليميه من حيث ديال شنو السبب علاش كاين اصلا المدرسه.
فهمتي؟ باسكو دابا هاد الانظمه المدرسيه اللي دابا خدامين في العالم كامل واحد النوع ديال الصيروره التاريخيه. عرفتي هاد لو سيستيم دابا اللي كنقراو به، كيجي الاستاذ كيدخل وكيكتب في الطابلو، عنده واحد كلاس فيها عدد ديال الطبالي والتلاميذ جالسين. راه هذا النظام كنظن من نابليون بونابرت، يعني من من القرن 18. ها سي فري الا مات بزاف الامور كنلاحظوها اوتور دو نو. تكلمتي عليها انت بعجاله، ديال انه سبحان الله دابا حنا انا كنشوف واحد الزجاجه وانت كتشوف واحد الزجاجه وكنهضروا وبانه حنا عايشين ما بقاوش كياتاكونا النموره. دونك بزاف الامور اون بروغريسي لي ترونسبور. دزنا من انك كتمشي على رجليك كتطلع فوق لو شوفال فوق بغلف، هذا حتى ولينا كنمشيو في الطوموبيل في الطياره. دونك كنافونسيو رابيدمون، ولكن اون باراليل سي الطريقه باش كنعلموا، الطريقه باش كنوصلوا المعلومه نو سامبل با افونسي بنفس السرعه كو الامور الاخرى، وربما هذا هو المشكل. متفق معك 100%. علاش المشكل ديال هذا الشيء؟ باسكو اي واحد جا حاول يدير اصلاحات راديكاليه في التعليم، كيكون لوتر كون، الجهه الاخرى اللي هي محافظه في هذا السؤال هذا، كتقول له لا خصنا نخدموا بالمسائل اللي هي بروفن، او المسائل اللي ديجا عارفين انها خدامه. يعني هذا الاصلاح ديال المدرسي بشكل عميق ديما غادي يكون كونفرونتين هذه القضيه ديال انه غتمشي تجرب شي حاجه وانت ما عارفش النتيجه ديالها، حيتاش التعليم كمبدا اي حاجه بدلتي فيها غتشوف الريزولتا ديالها من بعد 15 عام ولا 20 عام، فهمتي؟ ف اذا جا مثلا بزاف ديال ثلاثه ديال الناس كيقترحوا نماذج مختلفه على ديال التعليم ويقترحوها للرئيس ديال الدوله باش يامبليمونتيها، باش ينفذها على ارض الواقع، يعني ثلاثه الناس كاملين غادي يكونوا كيهضروا نوعا ما في السماء. ما كاين لحد الان ما كاينش، يعني كاين نماذج في دول اخرى اللي افكتيمون يقدر الانسان يعتمد عليها. لي بلو راديكو في هذا الشيء هما الدول الاسكندنافيه، يعني لا فنلندا دايرين واحد الطريقه ديال التعليم اللي هي كومبليتمون واحد الهيت مختلف تماما. يعني قال لكم ايزون ابولي المواد المدرسه، ما بقاش ما كاينش الصور في المدرسه، ما كاينش امور اخرى، والطالب ولا ليتيديون كيجي فوق ما بغى كيختار لي كور ديالو. نورمالمون واحد مشاو شويه بعيد على عافاك. نجيب اسمح لي بور فير لو بوين. صحيح انا دابا كنت كتهضر وانا كنعاود نتفكر، ربما حنا دابا في 2020 هذه 100 عام في 1920 كون قلتي لشي واحد بانه الطيارات غادي يوليو بزاف بهذه الكثره وبانك تقدر تمشي، ولا التي جي في ولا الامور بحال هكا، غادي يقول لك ما يمكنش. غادي تقول لي عرفتي شنو غادي تدخل لدارك وغادي تشعل الضوء، غادي يكون فيها الواي فاي ولا الانترنت. عرفتي شنو التليفون، غادي يولي عندك التليفون كتهزو في جيبك صغيور، ما غاديش تيقك. باغ كونطخ كان كيقرا بنفس الطريقه اللي كنقراو فيها دابا، يعني كيف واحد القسم فيه واحد العدد ديال الطاولات وواحد السبوره وكيدوز دونك سي فري كو افونسينا بزاف. مي في هذا يعني في هذا الموضوع بالذات ديال التعليم بقينا ربما سيغ لي سور بلاص. كاينوا كلكو زاميليو بيان سور ما بقيناش بحال في 1920، ولكن يعني ليفوليسيون اللي وقعت ماشي ريفوليسيونير بحال في امور بالضبط. ماتنون التحسين ديال النظام التعليمي ماشي يعني كاين بليزيور ابروش، mais alors tu peux faire beaucoup de choses sans faire la révolution ديال السيستم كامل. في beaucoup de choses à faire. خاص غير ان في المنظومه التعليميه الناس اللي كيديروا هاد البوليسيز ولا اللي كامبليمونتيو هاد السياسات العامه، ان وكذلك العموم ديال المواطنين يفهموا شنو هو لوبجيكتيف ديال علاش عندنا المدرسه، شنو الهدف ديال المدرسه. دونك الا مثلا اتفقنا كاملين ان الهدف ديال المدرسه هو انتاج عقل مثلا قادر انه حنا نقولوا غير بحال هكا يطلع الصواريخ ياك، يكون هذا واحد من لي زوبجيكتيف. ان المدرسه المغربيه هدفها انتاج ناس يعني نقولوا خمسه ديال الاهداف، ولكن واحد منهم هو كيطلعوا الصواريخ داكور، اللي كيعرفوا عندهم ان سافوار فير اللي هو يقدر يترانسفورميوه دي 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 بروجي اللي هما رياليزابل. يصاوبوا شي حاجه، يصنع صاروخ، يعني سافو دير يصاوب ابليكاسيون في التليفون ولا يصاوب شي جو سي با شي بروتوتيب ديال شي دواء بيان سي ما يتجربوش على الانسان، مي ان تروك شي موليكول كي بو سيرفير دو بروتو ميديكامون بحال هكا ياك. اذا كان لوبجيكتيف هو هذا، ديك الساعه كاع ديك لي ديبا مثلا كتسمع دي ديبا على جوستومون هذا التقبيل على لا لونغ، وكتلقى كل واحد في البرلمان شي كيغوت هنا وشي كيغوت هنا، ولا خاصها تكون اللغه العربيه ولا خاصها تكون اللغه الفرنسيه. اذا كان لوبجيكتيف ديالك هو ان الناس يطلعوا الصواريخ، راه تي طون فو، راه دير اخويا الفصحى دير الفرنسيه. لو بوت او فينال سي كو باش ما قريتي باي لغه قريتي
انه تكون قادر تطلع الصاروخ. طلعتي الصاروخ بالدارجه مزيان، طلعتيه بالفصحى مزيان، طلعتي. دونك غير هذه الفكره ديال انه يكون ان اوبجيكتيف اللي علاش كنديروا المدرسه، انه يكون واضح المفهوم ديال الهدف من اجل اللي كاين اللي النظام المدرسي كيحققه. طبعا بيان سور البناء ديال الهويه هو جزء من هذا الشيء هذا، ولكن على الاقل الى حطيت غير لا ليست بحال هكا انه يكون العمليه المدرسيه كامله تكون كتصب في هذيك المنحى. مادنو الاشكاليات ديال النظام المدرسي فايت هذا الشيء بكثير. دونك ما كاينش غير هاد دونك هاد الاسئله هادو راه فكروا فيهم الناس وراه محطوطين. ودايوغ قريت انا ديك الرابور ديال ديك لا كوميسيون ديك الكونساي سوبيريور. سي ان تري بون دوكيومون قريتو وزوين داكشي اللي سون تري بون. ما بقاتش في لافوتي لا بون في الكونتوني الفكر النقدي راه داير باراغراف قد هكا ديال الفكر النقدي، وانه فوالا خص يكون المقررات المدرسيه تحث على اعمال العقل. في داكشي كامل راه كاين. لو بروبليم سي كاين القضيه ديال براتيكمون كومون رياليزي هذا البروجي هذا في المنظومه في السياق ديال المغرب. وفي السياق ديال المغرب راه سي بليزيور بريك شي شاد بشي سي خاص واحد العمليه اللي هي وطنيه. وبحال اللي الزميل ديالك باسكو انت كدير اوسي اون باراليل ديال الطب كدير اوسي السياسه، عمر بلافريج. عمر بلافريج مثلا كيشوف عنده هذه القضيه ديال كيحط التعليم كاولويه، مي فريمون كاولويه. يعني انت في لي بودكاست ديالو كتلقى هنا كيكتب بزاف الحاجات، والتعليم هي اللي كبيره كاع في لو تروك. دونك اي حاجه دونك اعطاء تكون شي حركه اللي كتعطي حركه وطنيه اللي فيها الفاعلين كاملين، ولا اي واحد اللي يقدر يساهم في هذا المشروع الوطني من اجل الدفع بالتعليم، بحيث تكون هذه الحركه هذه اللي هي وطنيه يكون التعليم فيها اولويه. يعني الا غادي نكومبار مثلا التعليم غادي نحطوه في كان اون تيت تيت مع شي حاجه اخرى، نو غتبوسي التعليم الفوق وتبوسي هذيك الحاجه اخرى لتحت. وهذا الشيء عنده بزاف ديال الجوانب، من بيناتهم الجانب ديال ان الاستاذ يولي هو لو سونتر ديال هذه العمليه. فمثلا اليوم الناس اللي كيمشيو الكونكور ديال التعليم ابارامون كيجي هما الناس اللي ترفضوا في الكونكور ديال لي جوندارم ولا ما عرفتش كاين شي كونكور الاول الثاني الثالث، فهمتي. دونك ماشي سي با لو كا ديال تو الموند. انا كنعرف وانت كتعرف اساتذه اللي عندهم لا فوكاسيون، مي فهمت الفكره ديالك. سيتادير كو التعليم كنت غادي نقول بحال القضاء ولا بحال الطب ولا الوغ كو لا، هو اكثر التعليم فريمون سي اون فوكاسيون. خاص الواحد يكون باغي يوصل المعلومه، باغي يقري. ودونك لا فوكاسيون مهمه بزاف. كنحيو انا زعما سانسيرمون ديما كنبغي نحيي، عندي احترام كبير للاساتذه ديالي واللي فريمون كنت كنحس يعني بليفور اللي كيديروا، كان عندهم واحد الحب ديال هذا. وجيسبر ان هذه القضيه غادي تبقى في الجينيراسيون اللي جايه. مي الفكره مفهومه، سيتادير التعليم راه خاص تكون فوكاسيون، ماشي كيمشي ليه نسبه كبيره ديال الناس اللي ما تقبلوش في حاجه اخرى، وربما هذا الشيء اللي بقى لهم. نو سي فري كو هذه نقطه مهمه. انا عارفك منين جبتي بلافريج وانت اللي جبتي السياسه، انت كتشوف كيفاش غادي دير ملي كتلقى نائب برلماني كيمشي كينبش وما كيديرش داك الوعود، ماشي الوعود، ماشي داك لي زيسبوار عافاكم زيدوا في التعليم ولا عافاكم زيدوا في الصحه، لا كيمشي كيقلب وكيقول لهم ها انتم لقيت الى حيدنا 4% من لو بودجي ديال الحفلات وديال الفونكسيونمون ديال هذه الوزاره، و2% من هذه و1% من هذه غادي نزيدوا 5 مليار للصحه وشويه اكثر للتعليم. شكون يصوت معايا؟ كيصوت معاه صفر. ومنين كيدوز كيصفقوا على بعضياتهم حيت يعني دونك مع من دو المدرسه. ولا بوتيتر كو خاص تكون اون فاغ بحالك انت اللي زعما فريمون تو في ان غران ايفور ويوليو منك عدد، وفينالمون تكون اون فاغ التيرناتيف ديال لي ريزو سوسيو ديال سور انترنت، واللي هي تكون كتحارب شويه هذا الشيء اللي واقع. J'espère bien, mais التعليم il sera toujours un point اللي هو extrêmement critique et central في العمليه ديال التحول ديال المجتمع. ودونك هذه العمليه ما يمكن تدوز الا بهذه الاصلاحات اللي هي جذريه وعميقه في المنظومه، بحيث ان الاستاذ يولي كاين ميني انس وميني نجيب، وهذا في كل قسم ماشي فورسيمون ميني ماكسي نجيب
voir يعني quelqu'un qui fait beaucoup plus que انا وانت en contact مع les élèves parce que هذاك الاستاذ راه هو اللي كيكون عنده ديك الكونتاكت انتيم مع بحال هاد الكونفرساسيون اللي دابا انا وياك كنديرو وكان كتشوف فيا وكنشوف فيك وكندوزو افكار لبعضياتنا. هذاك الاستاذ راه هو اللي كيديرها في وسط القسم. فهذيك يعني القدسيه ديال العمليه التعليميه والحميميه ديال العمليه التعليميه. فهذاك الاستاذ الا كان هذاك الاستاذ هو براسه مقتنع بالفكر النقدي وبهذه الطريقه ديال التفكير العلميه، الا كان عندنا غير 35% ديال الاساتذه اللي عندهم هذا الفكر النقدي، كنظن غادي غيكون اون غون ترانسفورماسيون في لا سوسيتي. ابار سا المبادرات بحال اللي كدير انا ولا انت ولا انا ولا عدد كبير من الزملاء هي في نظري يعني احسن من والو، ولكن الا ما كانش تغيير عميق في المنظومه التعليميه غادي نبقاو كونتراتي. وجيسبر ان هذا الحادث، هذا لا كريز، هذه الازمه اللي طاريه دابا ديال كورونا، انها تكون احد الابواب ديال مراجعه اللي تدار على المستوى الوطني في امور بحال هذا الشيء هذا، بحيث يكون حتى لو سوتيان ولا يكونوا الناس يفهموا لا بوبولاسيون بصفه عامه يفهموا الضروره ديال، حيت بزاف ديال الناس ما فاهمينش اصلا شنو هي الضروره ديال الفكر، علاش شنو اصلا هذا الفكر النقدي ولا الصالح. او دابا اليوم كاين اليوم كاين دي زيكزامبل كونكري، فهمتي؟ فوالا نوصلوا لهم دابا. هذوك لي زيكزامبل هما اللي بغينا نهضروا عليهم، ولكن جو بو با زعما نخلي ندوزو هاد لا بارتي سي تو بيرمي نجيب، باسكو انا جوني حيت اوني امي وكنعرف مزيان، ولكن جي با اونفي كو دوز واحد الفكره ربما ماشي كيف خاصها دوز، حيت جو تكون جو سي كو سي با سكو تو فولي دير، ولكن وبغيت انسيستي على هاد القضيه. راه ملي كنقولوا بانه الاستاذ خصو يولي خص هذا خصو يكون خصو هذا، راه سا فو با دير كو المشكل اللي حنا واقعين فيه دابا في التعليم الخطا ديالو هو الاستاذ. لا لا ابسوليمون با. جو بونس لا ميم شوز. علاش؟ راه سي المنظومه كيف، وحنا علاش فريمون جو مي سوليداريز بزاف مع الاساتذه، لان كنعرف بانه ملي تخدم في واحد المكان في واحد المنظومه اللي هي وكتعطي ان ايفور اللي هو كبير، راه بيان سور الخدمه ديالك ما كتبانش بزاف، مي يفو تونكوراجي لانك درتي ان غران ايفور ولانك كتحاول وما كتيئش مالغري هذوك لي كونديسيون اللي ماشي فافورابل الخدمه. وكنسوليداريزا بزاف مع الاساتذه باسكو حنا الاطباء اللي في يعني اللي في السيكتور بوبليك بور لانستون كنحسوا بنفس الشيء. اشنو كتلقى سبيطار ريب، المعدات ما كاينينش، يعني العدد المواعيد كيديروا لك 120 مريض يعني في لا بلاج وغير، وكتدير هذا العمل وكتحاول تشوفه، ولكن تو مال فيو. بحال الاستاذ اللي في الجبل عنده قسم نصو رعيب ما عندوش سبوره، وكتجي تحاسبوا وبزاف راه كتبوا نفس يعني لو كومونتير اللي هو اول شيء يحاسب عليه الاستاذ هو فين وصل في المقرر. دونك ما كيخليوش دونك المنظومه هي امام ما كتخليش الوقت ديال الابداع والوقت ديال انك تزيد من عندك والوقت انك دير شي حاجه اللي ربما كتحس بانها بوزيتيف للتلاميذ ديالك، ولكن رابيدمون غادي تجيك العقوبه وماشي يعني لا ريكومبونس على داكشي اللي درتي. دونك جو بونس كو اشاك فوا كو كنهضروا خصنا نبريسيزيو هذه القضيه، باسكو بوكو دو بروفيسور كيديروا ان غراند ايفور، ولكن مالوغوزمون ما كيبانش العمل ديالهم لانه غارق في واحد المنظومه اللي كي نو بيرميت با هاد الامور. 100% وتا بيان في انك دو سولفي هذا لو بوين، حيت انا كنهضر معاك حيت عارفين ديجا، انت عارفني اون ديجا اون ديسكوتي ديال هاد لي سوجي. مي قبيله كنت كنقول واحد الروح وطنيه لاعاده صناعه المنظومه. انا باش كنا كنهضروا على الاستاذ، يعني الفكره كانت هي تمكين الاستاذ، هي نعطيو القوه للاستاذ، هي ندفعوا للاستاذ باش هو يولي احسن فيرسون ديال راسو في هذيك احسن منظومه اللي كترعاه، الرعايه ديال الاستاذ، ماشي تقديم ديال، ماشي اشاره ولا تحط بصبعك تقول لا راه انت هو با دو تو. يعني خص العكس ديال تماما العكس ديال انك تمشي على الاستاذ فلاني وتقول له انت لا فوت منك، با دو تو كوم سا. خاص الثقافه ديال التمكين، لي زونغلي عندهم هذا لو تيرم ديال امباورمنت، سي اكزاكتومون سا سكيل فو فير، سي امباور لي بروف. ان الامباورينغ شنو هو انك هذاك لو بروف كتعطيه الموارد كامله بحيث يولي هو اوتونوم، يولي براسو كيقلب على لي بوين اللي خصو يديفلوبا فيهم، وهو يمشي يسول مثلا شي لجنه ديال لي كوتش ولا ديال لجنه ديال الدعم اللي غادي تحاول غيبقى ديما، حيت انه ديما يبقى كيدفع هو براسو للقدام، ماشي كتجي من الفوق وتقول له دير كذا وكذا وما تعطيه حتى شي اداه باش هو يحقق هذيك لي زوبجيكتيف، ولا تعطي له دي زوبجيكتيف كومبليتمون ايلوجيك اللي هو ما مقتنعش اصلا بهم
ومن بعد يدوز العام وتجي تقول له لا انت علاش ما درتيش بحال هكا، ودونك غنخليوك السلم ديالك وديك البلانات ديال الترقيات. سي ان سيستيم كومبليتمون فواغ. دونك من بين انا كنت درت واحد الفيديو على التعليم في 2016 كان فيها واحد 40 ديال لي بوين، اون بون بارتي شي 6 ولا 7 ديال لي بوين كانوا على هذه القضيه هذه ديال الامباورينغ ديال لي بروف. وشرت مثلا الفكره ديال دونك خلاص التكوين، باش كنهضروا على التكوين ديال لي بروف. سكي سباس اوجوردي اليوم راه داكشي كارثه، باش كتسمع التكوين. راه دابا الا مشيتي مثلا طرحتي سؤال على الوزير في البرلمان يقول لك راه كنديروا التكوين. الا مشيتي تشوف هذاك التكوين راه سي كيجي واحد خونا بالباوربوينت كيبدا يدير لهم نيكست في الباوربوينت، كلشي كيشوف بحال هكا. في الاخر كيجيو اون فيت على ود ديك الكوكتيل، كيشربوا ديك الكاس ديال لاتاي مع ديك الحليوات، كيستنيو كيوقع انه سون جينيراليزي. ولكن فهمت الكاريكاتور هي افيكتيفمون كما كاينش هذاك هذا لومباورمنت اللي هضرتي عليه. كيجيني اهم حاجه مهمه نتاع الامباور الشخص اللي كيكون مسؤول. عاد ديك الساعه تقدر تحاسبه، ما تقدرش تحاسبه من قبل. وحنا انت اللي جبتي السياسه، انا ما كنبغيش نهضر في السياسه يعني مي اللي جبتي راه سي لا ميم شوز اللي كنقولوا حنا في الحزب ديالنا. علاش كنطالبوا بملكيه برلمانيه؟ بوغ لا سامبل بوغ امباور باش داك البرلمان وداك الحكومه يوليو عندها اخيرا الصلاحيات ديال يديروا لو بروغرام اللي تعاقدوا مع الناس باش يعني باش ننجحوهم في الانتخابات. وديك الساعه نحاسبوهم وبكل قوه. طونك مازال ما كيقدروش يديروا لنا كل شويه. وكنبغي ديما نعاود ناخذ يعني لا كاريكاتور ديال رفيق اقصبي، ما عرفتش شفتي ديك الفيديو راه كيشرح فيها هذه القضيه. اللي كتهضر مع وزراء اش كيقول لك؟ كيقول لك كتقول لي هذه القضيه راه ريليف دو طون ديبارتمون ولا دو مينيستير ديالك، كيقول لك لا راه عرفتي شنو وقع راه شنو هو شي كيلصق لا فوت ديالو لا فوت ديال هذا ولا هذا. لا دونك الباور بغينا نحاسبوا الاساتذه، بغينا نحاسبوا الاطباء، بغينا نحاسبوا الحكومه، بغينا نحاسبوا اي واحد. خاصو اولا تعطيه القدره على انه يكون هو المسؤول على داكشي اللي كيدير باش تحاسبوا. ديك الساعه المحاسبه ما كيكونش فيها الخطا. هنا ما كتقدر تحاسب حتى واحد. حتى في التعليم كيقول لك استاذ انايا عندك الحق، هو كيقول لك عندك الحق، هادشي اللي كندير ما مزيانش. اذا كان حقاني علاش كيقول لك ولكن ماشي انا اللي اختاريته، ما عنديش الامكانيه نهائيا انني ندير حاجه اخرى من غير هادشي. كاينه قضيه اخرى ديال او ساوجوان ديك الساعه عاوتاني الامكانيات اللي كاين اللي موفره للوزاره هي العدد السنوات اللي كيقري الاستاذ في الحياه ديالو. سي دي شيفر اللي هما يعني باش كتقارنوا مع دول اخرى. يعني اصلا هذه المهنه ديال التدريس انك تجي قدام دابا غير انا معاك دابا غير شي نص ساعه وراه سي ان ايفور فهمتي باش تهضر دوفون اون بيرسون عساك. دابا هذيك البروف كيجي دوفون 40 ديال الناس ويعاود يديرها في الصباح ويديرها في لابريميدي ويديرها الغدا ويديرها توت لا سيمين ويعاود ديك لا سيمين دابخي ويدير هذا الشيء عام كامل. اي نون سولمون سا خص يعاود هذاك العام يعاود يكرر نفس العام يعاودو عام ثاني وثالث ورابع و40 عام ديال هذا الشيء. راه حتى الصحه العقليه ديال هذاك الاستاذ راه جو دوموند انا كيفاش استاذ يقدر يدير 40 عام ديال هذه الخدمه هذه بلا ما يعني مع المحافظه على كامل الصحه العقليه. وفي الدول باش كتشوف الدول الاخرى توجور كيكونوا دي روتاسيون، كيمشي يدير حاجه يدير لا ريشيرش يولي دكتور في شي موضوع، يمشي يدير يقلب يعني واحد كيكون واحد الفوكاسيون ديال المعلم غيش عنده واحد الثراء اللي هو اكبر بكثير من هذا الشيء اللي كاين عندنا. وهذا الشيء ساوجوان القضيه ديال الامكانيات. يعني ما يمكنش دير هذا الشيء بدون انه يكون رفع في الميزانيات ورفع الامكانيات الى اخره. موضوع كبير. ندوزو دابا لو سوجي كيفاش ولا بلا ما نزابيو اللي بغيت لو سوجي كيفاش. انت دابا تشوف لي كومونتير غادي يبداو. دونك افيكتيفمون علاش هذا الفكر النقدي ربما نربطوه دابا بشي حاجه اللي هي اكسبيريمونتال اللي هي واقعه اللي كتوقع دابا اون سو مومون. حنا كنهضروا هي واقعه في المغرب اللي هو بزاف الناس ما بقاوش كيعرفوا كيفاش ياخذوا المعلومه. واي معلومه كتوصلهم الا كان فيها واحد شويه ديال ليموسيون واحد شويه ديال محاربه الاعداء كتولي يعني حقيقيه. وكيولي الواحد كينشرها اكثر كاع من هذاك الشخص اللي دارها في الاول. ما غاديش نجبد الاسماء لان سي با لو بوت مي فهمتيني. دونك كيس كون بو فير باش ندخلوا هذا ليسبري ديال الفكر النقدي عند الناس، واش نقدروا نعاودوا نتكلموا بعجاله نجيب على لي بروف يعني في لا سيونس شنو هما لي نيفو دو بروف لا في ديال الى اخره. نعطيك انا بعدا غير واحد الانكدوت دابا غير طرات غير اليومين كي مونتر بعدا كو اتس ا ثينغ. اصلا الفكر النقدي سي اون تشوز حيت بزاف ديال الناس كيبان لهم سوا كو سي بانال سوا كو سي اوت اوف شي حاجه ضبابيه ما واضحاش.
اما ما واضحاش اما ايفيدون. مم. دابا دونك والبارح ايلون ماسك، عرفتي ايلون ماسك سي ان غران انجينيور إصلاح كيدير سبيس. الفضاء كيدير استكشاف ديال الفضاء، كيدير السيارات الكهربائيه. هذا اللايف ديالي عندك الحق ديال تقدر تسيتي اون مارك ماشي مشكل، هذا هي اللايف ديال اولميتي. Ça marche. Donc Tesla, SpaceX, donc c'est un grand ingénieur, un de mes idoles في engineering حيت السطر راهو بزاف ديك خونا. dernièrement فروح واحد شويه في تويتر بدا الى rejoint ديك المومون ديال كونكوا راه الكونفينمون راه غير تخربيق زايد ناقص وكونكوا راه شوفوا لي زوبيتو خاويين. المهم كيقول دي بروبو اللي هما كونتر سكو دي لا سيونس. داكور دونك كانوا دي جون في تويتر مشاو حاولوا يفكروه بواحد التويت ديالو كتبوا في 2017. سيتي اون سيتاسيون ديال مصطفى كامل اتاتورك. يديزي اتاتورك قال زوينه الا درت شي حاجه ولقيتوها مخالفه للعلم تبعوا اشنو كيقول العلم. تو سامبلومون if I say something against science go with the science. دونك بداو كيجبدوا له هذا التويت. انا شديت هذيك لا سيتاسيون وحطيتها في مون بوست فيسبوك، ومن يجيو عندي في لي كومونتير واحد قال لي هادشي راه بديهي انك الا سمعتي شي واحد قال لك شي حاجه انك تتبع العلم وما تتبعش شنو قال هذاك السيد. نو اون فيت ميم سي واخا هادشي بديهي اون بيبر على الورق كيجيك بديهي، مي راه اون الكونيكسيون مازال الكونيكسيون. لا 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 انا سي بون. كتشوفني دابا؟ كنسمعك مزيان. المهم فوالا دابا مزيان، دابا صار اوكي. دابا صار مارش. دونك سي با اوسي ايفيدون كو سا اون الير. دونك شنو دونك غير هذه الفكره هذه البسيطه ديال انه عدم تقديس الاشخاص وانه خاصك تتبع شنو كيقول العلم. دونك العلم كنهضروا اونكور اون فوا على لا سيونس اللي هي تو سكي امبيريك ولا اكسبيريمونتال. غير هذه الفكره هذه وراها سي تري ديفيسيل. ونعطيك مثال ديال هذه تقريبا دابا شحال ان موا ولا ان موا اي دمي وكنا هضرنا انا وياك في هذا الموضوع هذا. ميم او نيفو ديال لي اون فا لي زابلي لي انتيليكتويل ولا ليت قضيه ديال الكلوروكين. دونك سي باغي الكلوروكين. دونك لي زيتود اللي كانوا سيانتيفيك كانوا كيقولوا ان هاد لا موليكول هادي on ne sait pas vraiment si ça marche ou pas. دونك التجارب العلميه اللي كانوا كيعطيو كان عندهم ان دوغري اللي هو داكشي فيري ايرلي ريسيرش، يعني الابحاث اللي هي مازال اوليه لاسباب عديده. نقدروا ديك الساعه نهضروا على الراندومايز ترايل اتسيتيرا، مي باش نعطي غير المثال. دونك العلم العلم في هذاك مي مارس مي مارس حتى مي افريل كان كيقول باللي لا كلوروكين اون نو سي با فريمون سي سا مارش او با. باغ كونتر بزاف ديال الناس فيهم المهندسين والاطباء والوزراء سيغمون يعني دي جون دي نيفو تو نيفو كونفوندو ils ont pour eux la chloroquine c'était un remède miracle، يعني انه كيعالج 100% فقط حيت الشخص قالها، فقط حيتاش لا ريبوتاسيون ديال اون بيرسون بزاف واللي عنده واحد الكومونيكاسيون شويه اكتيف وشويه هذا. دونك اوتوماتيكمون الهضره ديالو كتبان اكثر من هذاك اللي ما كيكومونيكيش واللي كيتسنى يدير الابحاث. فوالا دونك لاسباب عديده ولات الهضره ديال الشخص اقوى وعندها ان بوا اكثر من سكو لا سيونس دي، يعني سكو التجربه العلميه دي كونكريتمون. يعني لا سيونس هي شنو الحاجات اللي كنشوفوا. مثلا انا شفت دابا هذا الكاس هذا ها هو ابيض، كاس اللون ديالو ابيض، غيجي شي واحد اخر يقول له هذيك الكاس زرق. دونك دابا كاين الناس اللي غادي يتبعوا هذاك الشخص حيت كيعرف يعوج الهضره ويصبغها، ولا عنده كيهضر بشي لغه ما عرفتش، عنده شي خطاب اللي كيستعمل دي كورد سونسيبل في هذيك الناس اللي كيسمعوا، وان هذيك الناس فينالمون غادي يقولوا لك هذا الكاس هذا راه زرق. ميم سي امبيريكمون حنا كنشوفوه ابيض، من الناس يقدروا يتبعوا شي واحد على ود الحلاوه ديال الكلام ديالو. دونك هذا مثال باش نكونوا حقانيين نجيب ليكزامبل ديالك اللي با حقاني توتالمون. هذا علاش؟ لانه في لو كان ديال الهيدروكسيكلوروكين وفي العامه ديال الناس ما كيعرفوش واش الكاس بيض. هنايا سي فاسيل زعما ليكزامبل عاوتاني سهل بزاف، يعني باين بان الكاس بيض، مي فري المعلومه الصحيحه وغير عندك جوج الاشخاص اللي كيقولوا معلومات متناقضه. فبوتيتر نفسروا شنو داك الهرم ديال لو نيفو دو بروف او شنو هما كيفاش كدوز لا ريشيرش بصفه عامه باش الناس يبداو يسمعوا لو ديكور
ويعرفوا الواحد باشنو كيتحجج، واش كيتحجج بالخبره ديالو فقط، او لا كيتحجج بانه سمع عن شخص اخر، او لا كيتحجج بواحد لا ريشيرش. وهذيك لا ريشيرش حتى هي راه فيها مستويات واش نقدروا نتكلموا على هذه القضيه بالضبط. واخا انا نعطيك واحد الفريم ورك، واحد لو باراديغم اللي كو جافي ايلابوري غير هكا في ان بوست فيسبوك اللي هو بلو جينيرال كو سا. دونك هذا سي ان مويان بور باش للتحقق من المعلومات. يعني سمعتي شي معلومه كومون لا ريميتر ان كوز، كيفاش تعرف واش هذه المعلومه ديال بصح ولا لا، اترافير واحد العدد من لي ريفلكس. دونك غناخذ واحد 5 مينوت الا بغيتي، الا كان مازال عندنا الوقت، واحد 5 مينوت. نعطيك 6 مينوت 6 مينوت مزيان مزيان مزيان. دونك هاد لي نيفو هادو 4 ديال لي نيفو على حساب الخصم ديالك شكون هو ولا شنو هو. دونك لو نيفو اللي في القاع كاع هو الخصم، يعني اسهل خصم اللي بوسيبل كو تو بو ايماجيني. و لو نيفو 4 هو هاد لي بروبليماتيك اللي هما بوكو بلو ديليكا، بحال ديال ديديا راو اللي وصلنا له، اللي بدينا به باردون. دونك الاول، الخصم الاول هو التحقق من هذوك الامور العبيطه ديال الواتس. كيوصلك في واتساب ميساج اللي ما عنده حتى شي، ما عرف شكون مولاه، شكون كتبو، اوكين سورس، اوكين ريفيرونس، كيقول لك نهايه ديال العالم في الشهر الجاي حسب شي دراسه المانيه. غادي يجي واحد الاستيرويد غادي يضرب كوكب الارض وغادي نموتوا كاملين. دونك في هذا النيفو هذا اللي هو ما عندك، اللي فريمون عندك شي حاجه اللي يلاه شي واحد طلق هاد السرح في الواتساب، اول ريفلكس يكون عندك هو جوست اون فادير تخدم عقلك، سيتادير جوست الكومون سنس، ولا غير ديك الفطره ديال التفكير السليم اللي هو غتقول سوبوزون ان هذه القضيه اللي مكتوبه في هذا الميساج واتساب كانت حقيقيه، كيفاش غادي يكون العالم لو كانت هذه القضيه حقيقيه. دونك تو سامبلومون الا كان فعلا العالم غادي يسالي من دابا شهر، اولا خاص كاع يكونوا كاع لي جورنو، كاع تو لي سيت دو رونومي من الجزيره، واخا تكون ما كتعجبك الجزيره، الا مشيتي للهوم بيج ديال الجزيره خصك تلقى فيها بالحمر بحال هكا نهايه العالم في الشهر الجاي. فرانس 24، بي بي سي، غتمشي مثلا غتمشي للاسواق ديال البورصه، دوزيام حتى هي مديان تي في، لاباج ديال انس والميدي. نورمالمون انس والميدي الا كان غادي يموت الشهر الجاي راه ما يكونش كيدير طالق جالس كيدير لي لايف سميتو في الانستغرام، ما تلقى شي حاجه. العالم غيكون بدل. لي ستوك ماركت غادي تمشي تشوف البورصه العالميه، الا لقيتي مازال الناس كيتداولوا واش واحد غادي يموت من دابا شهر العالم غادي يسالي وتلقى هو كيبيع ويشري في لي زاكسيون. نو. دونك غير هذه القضيه ديال الفكر، غير كومون سنس، غير التفكير بالواحد الفطره العقليه، غير عقليا تشوف العالم لو كان هذيك الهضره صحيحه كيفاش كان غادي يكون العالم. دونك اون فوا ابخي يقدر يكون بعض المرات ان هذا الخصم ديالك يكون اقوى من هذا الشيء. الخصم ديالك يقدر يكون ان سيت ولا شي موقع كي لير سميتو سيونس انفو دو جور بوان اف ار، وفيه مقالات ديال فيزيك بيولوجي. هذا كيك شوز كي ماشي اون اي بلو دون الواتساب ميساج واتساب، مي ان سيت كي ريسومبل ا شي حاجه اللي هي سيونتيفيك. دونك هنا خص يكون عندك القدره على الرجوع للمصادر، قراءه المصادر. دونك دابا لقيتي شي ارتيكل بحال هكا، غتحاول تشوف مثلا ارتيكل كيقول لك حسب منظمه الصحه العالميه خاص دير هكا وهكا باش تقضي على الكورونا، هو بلا تحبس. الا كتقول حسب منظمه الصحه اعطيني اللين في هذيك الارتيكل اللي كيدي الان سيت لي يو ار ال ديالو ف who.int. كليكيتي كتعرف تقرا لونجلي مزيان، ما كتعرفش تستعمل النافيغاتور الترجمه العربيه، صيفط السيت لشي واحد كيقرا دبل تشيك، صيفط شي واحد اخر يعطيك ان افي سكون. يعني هذا النيفو ان بو بلوز افونسي. نيفو تروازيام هو انه شي واحد اللي هو كوميم كونو، فهمتي، ان بيرسوناج بوبليك، يعني دكتور ولا مهندس ولا شي واحد اللي هو ريكونو كيقول كلام. دونك هنا خاص ديك الحس ديال تطوير التقييم ديال المصداقيه ديال لي سورس. دونك شنو هي المصداقيه ديال لي سورس؟ المصداقيه هي واحد الحاجه اللي كتبنى بشويه، يعني كتعتمد على التراك ريكورد ولا على التاريخ ديال هذيك الجهه المؤسسه ولا الشخص. الا كان هذاك الشخص عنده واحد النوع ديال دونك مثلا ديما كيعطي المصادر، الا سولتي هذاك الشخص عطيني المصدر كيقول لك ياه نعطيك المصدر ها هو، ماشي كيقول لك انا راه واش انا نعطيك المصدر وايلي واش انا ما كنعطيش المصدر. ان هذاك الشخص الا ولا ديك المؤسسه الا دارت خطا وتبين انه خطا، انها كدير واحد البلاغ واحد جديد كتقول انا راه حنا كنصحوا
وكنعتذروا على هذاك الشيء اللي قلناه في الطريق الفلاني، وراه هذا ماشي داك الشيء اللي كان، راه هذا الشيء هو اللي كاين. دونك هذا الحس ديال انك تشوف واحد لو بيرسوناج، واحد المؤسسه، وتقيم، تشوف دير واحد التقييم للمصداقيه ديال هذاك الشخص، حتى هذا سي ان اوتي اللي كي بيان في هذا العالم ديال بور نافيغي هذه المعلومات، ديستانغي ما بين المعلومات الحقيقيه والمعلومات المغلوطه. كاين كذلك في ان نيفو ان بو بلو بوسي في هذا الستاج هذا، هو ملي كيكونوا افيكتيفمون كاين مصادر علميه. دونك ملي كيكونوا كاين مصادر علميه، كاين مصادر علميه ماشي نفسها ني سون با ايكيفالون. كاين ورقه بحث علميه اللي هي في شي ورقه في شي مجله علميه اللي هي محشره، وكاين وعندها مثلا داروا تجربه ديال شي دواء، ولا ديال شي حاجه، شي علاج على 5 ديال الناس، وكاين ورقه بحث علميه اللي منشوره في مجله اللي هي دو تري غروند رونومي، واللي داروا واحد التجربه ديال الدواء على 10000 ديال الناس. يعني هاد جوج ديال الابحاث العلميه ماشي بحال واخا هذاك الموقع يقول لك حسب دراسه بريطانيه فان، راه داكشي اللي ورا ان راه سي با توجور عنده نفس المقدار ديال لا فيابيليتي من الناحيه العلميه. فهنا كنبداو في دي زوتي اللي هما ان بو بلوز افونسي ديال كيفاش تمشي لهذيك الورقه ديال البحث العلميه، وتقرا او موان ديك لابارتي اللي هي الملخصه ولا كيتسمى الابستراكت ديالها، وتحاول واخا ما تفهمش كل شيء، حيت مستحيل تكون متخصص كل شيء، تحاول او موان يكون عندك دي روبير. مثلا هذه القضيه اللي قلت ديال العدد، العينه اللي كاينه في التجربه هي مهمه جدا. الا شتي تجربه جربوا فيها شي حاجه على 5 ديال الناس، ماشي بحال التجربه دارت على 10000 ديال الناس. ف كاينه هذه، كاين حتى في التجارب العلميه انواع مختلفه ديال المنهجيه المستعمله في هذيك التجربه العلميه، وانت راه تكون كتعرف هذا الشيء مزيان. هو مثلا باش نرجعوا مثلا المثال ديال الادويه بحال لا كلوروكين، كاين فرق ما بين انك تشد. دونك ديجا اول حاجه سي كو الا بغيتي تثبت النجاعه ديال شي علاج ولا ديال شي دواء، راه ما يمكنش تجربوه على 10 ديال الناس، تعطي لهم داك الدواء وتشوف شحال منهم براو، حيت راه يمكن كانوا غادي يكونوا براو بلا ما ياخذوا هذاك الدواء، فهمتي؟ خاص كومباري مع واحد الجروب اخر اللي هو لو جروب تيموان. نهضروا على هذه القضيه. سير دونك نعطي التسلسل ديال كومون سا سباس، مي هو سي دو ميم سونس اللي كتقول. دونك في الادويه اون بارتيكولي، لان انت كتهضر بوتيتر على العلوم كلها، مي في العلوم ديال الصحه كاين واحد الطريق اللي كتخاد اللي كي كلاسيك، اللي هي كيكون اول بغينا نخترعوا دواء جديد لواحد المرض جديد او لواحد المرض قديم، كتبدا اولا بالتفكير، كتجلس كتفكر. هادو العلماء كيجلسوا كيفكروا مع راسهم، كيقولوا كيفاش غادي نديروا، كتجيهم الفكره، كيكتبوا الابحاث ولا في التجارب المخبراتيه، يعني اون لابوغاتوار، يعني ان فيترو. شنو هي ان فيترو؟ يعني في لي توب اس تي. وبالتالي منين يكون ان ريزولتا اللي هو بوزيتيف، كيدوزو لي زيتاب دو سويفونت. الا سمحتي بور ليدروكسيكلوروكين، صحيح انا غاولت خبير يعني في المرض انفيكسيوز وخبير بالضبط في ليدروكسيكلوروكين، هو علاش بغى يزرب عليها، ولكن راه عنده واحد يعني كان واحد لي زيليمون اللي كان كيخليونا نمشيو في ذاك لو سونس، اللي هما في لاشين كانوا داروا 2 زيتود ان فيترو. اشنو لقاو في هاد لي زيتود؟ لقاو جوج حوايج. لقاو بانه منين كتكون النسبه ديال لو زانك كثيره اون انترا سيلولير داخل الخليه، فاوتوماتيكمون داك لا كونتيتي ديال لايرين كتنزل. دونك كاين هاد القضيه. وشنو لقاو ايضا؟ لقاو بانه لو زانك راه تعرفوا سي كاتيون زد ان 2 بلس، ما كيدخلش بسهوله لداخل ديال لا سيلول، لانه كاينه واحد لا باغيير سيلولير ما كتخليهش يدخل، وبالتالي خاص واحد الحاجه سميتو دي يونوفور اللي كيهزو داك الزنك من الخارج الخليه وكيدخلوه لداخل الخليه. وهاد اليونوفور ليدروكسيكلوروكين تبين في تجربه اخرى ان فيترو، ماشي على الانسان، ان فيترو، بانه كيدخل ملي كيكون ليدروكسيكلوروكين كثير كيكون لو زنك كثير اون انترا سيلولير. ولكن لو كور هيومان الي تري كومبليكي تري كومبلكس، وعلاش في الطب منين كنكملوا من هذه الفتره ديال الان فيترو ضروري خاصنا ندوزو التجربه على الانسان. التجربه على الانسان كيسبقوها شي حوايج، كيسبقوها في بعض الحالات التجربه على الحيوان. ما عرفتش انت الراي ديالك في هذا الشيء، ما كاين بزاف الناس عندهم موقف على شغل لو كوتي ايتيك، مي دابا حنا ما كنهضروش على المشاكل، كنهضروا فقط على التسلسل كيفاش كيدوز. من بعد الحيوان كيبدا لو تيست على الانسان اللي هو ما مريضش، كتشوف لا توليرابيليتي، يعني لا توليرونس، القابليه ديال داك الدواء انه ما ياديش واحد الشخص اللي ما مريضش.
ملي كتعرفوا ما كيديرش مشاكل الكلوى، مشاكل الكبده الى اخره، عاد كدير لو تيست على الناس اللي هما مرض. عاد قليل في الاول، ولكن خاصك ضروري توصل لاعداد اللي هي كبيره باش تقدر تكون متاكد. شنو هي اعداد كبيره؟ هي كتاخذ واحد لو جروب كتعطيه ذاك الدواء، وكتاخذ واحد الجروب اخر ما كتعطيهش ذاك الدواء، بلا ما نفسروا مزيان شنو هي بلاسيبو، مي او موان ما كتعطيهش هذاك الدواء، كتعطيه ان ميديكامون اخر، حيت هذه راه فيها شويه المشاكل ايتيك خاصه في هذه لا بيريود دو بانديمي. وهذه هي علاش غاولت، يعني هذا هو الطرح اللي مشى فيه الاستاذ غاولت، هو كيقول لك انا متفق، لان هو راه ماشي عاوتاني حماق كيقول لك انا ما متفقش مع هذا الشيء كله، كيقول لك انا غير في هذه الفتره هذه انا كيظهر لي بانه غادي نزعل. علاش؟ لانه عندنا لورجونس وبالتالي نمشي بالزربه. دونك ناس اخرين فهموا بانه صافي 100% الدواء خدام. لا، هو راه كيقول لك بيان ايفيدامون ما عنديش لو نيفو دو بروف اللي كنعطي ابيتويلمون، غير هو في هذه الفتره غادي يمشي بالزربه لانه قمر على الدواء ديالو. فوالا كيدافع على الدواء ديالو لان الفكره ديالو مزيان سي بيان، غير هو ما وصلش لذاك الشيء اللي خاصو يدير. وماشي كيقول لك لا هذا الشيء ما خاصوش يدار. هذا الشيء اللي بغيت نفسر للناس، راه ماشي هو ضد المنهجيه، غير هو كيقول لك في هذا المومون هذا ما قدرتش هذا، دونك خصني افونسي. وهنا غادي يكون واحد لو ديليم بغيت نطرحه عليك نجيب. وحيت كاين الناس اللي شفتهم طرحوا هذا السؤال في لي كومونتير. دونك فسرنا لكم شنو كيفاش كتمشي الامور عاده باش نخرجوا دواء. ولكن ملي كيخرج هذا الدواء كياخذ واحد الحاجه سميتها لا ام ام، لوتوريزاسيون دو ميز سور لو مارشي. يعني كيكون بحال قلتي في الامريكان اف دي اي ابروفد، يعني كاين عنده لابروباسيون ديال انه يتباع كدواء لهذاك المرض. ولكن الاطباء كيستعملوا بكثره اكثر مما نظن، وفي جميع الدول بزاف ديال الادويه وبواحد الطريقه كتسمى اور اي ام ام، يعني ما عندهمش لوتوريزاسيون دو ميز سور لو مارشي. شنو هي الفكره وراء القضيه؟ هو انه الطب كيبقى اون سيونس كي ني با سيغتين، وكيبقى اون سيونس يعني كيبقى لو ميدسان سيانتيفيك، ولكن كيبقى ايضا واحد الشخص اللي خص تكون عنده واحد الانسانيه، واحد يعني العدد ديال الامور. وبالتالي منين يجي عنده واحد الشخص اللي هو مريض غادي يحاول يعطيه، لان بريميرين اول حاجه هو ما خصوش يضرو صحيح، ولكن الا تقاد به يعني ما بقات عنده حتى وسيله باش يساعد، هو متاكد بان ديك المساعده غادي تكون 100% ناجحه، فيقدر يلتجئ الادويه اللي مازال ما متاكدينش من انه بحال دابا. باش نعطي مثال في طب العيون، كاين بزاف ديال الامراض اللي كنديروا فيهم واحد لي زانجيكسيون ديال واحد لو برودوي اللي ما عندوش لا ام لهذاك المرض. ولكن في جميع المحاضرات وفي جميع لي كونغري وفي جميع المؤتمرات كنلاحظوا، يعني كاين لوبسيرفاسيون بانه الى افيكاس، غير هو سافا بروندر بوكو دو طون، وكيدخلوا لوبيات وكيدخلوا مشاكل اخرى، سافا بروندر بوكو دو طون. فوالا. وهنا كيفكرني بحال داك لو ديليم ديال لو تراموي ديال الترولي، سيتادير كو انت واقف، هذاك التراموي غادي يدوز، غادي يقتل واحد الشخص، غادي يقتل واحد 5 الاشخاص، ولكن اذا بدلتي ليه المسار ديالو غادي يقتل شخص واحد. دونك كيبقى ان ديليم اللي صعيب انك تجاوب عليه. انا عرفت بانك غادي تبقى تشبت بالمنطق العلمي وبانه ما نستعملوا الدواء الا كانت عنده لا ام، ولكن راه كيبقى ذاك الجانب ايضا اللي كيخلي بعض المرات انك تزعم. وكنظن هذا الشيء اللي وقع في الهيدروكسيكلوروكين. لا نتفق معاك بيان سور. فوالا خاص تكون فوالا اكزاكتومون، خاص تكون مفهومه بهذه الطريقه. دابا متفق 100%. يعني انا سكي مديرونج ماشي هو انه يتستعمل، انه سكي مديرونج هو انه يتستعمل ويتفهم على انه علاج كيعالج 100%، انه مثبت، علاج مثبت. اما هو بيان سور ان علاج ماشي مثبت، راه الميدسان اون فان دو كونت عنده دي زوتي اللي هما في الميتي ديالو، في لا فوكاسيون ديالو، عنده دي زوتي اللي هما عندهم جوانب اخلاقيه. الميدسان راه كيستعمل العلم كاداه من اجل التخفيف على البشر، ولكن راه عنده هذيك الاداه راه عندها واحد السياق ديال. الو تقطع عاوتاني داكور. دونك الطب كونفوكاسيون سي الهدف ديالك مثلا افيكتيمون غيكونوا بزاف ديال الديلام، نوطامون واحد نتوما عندكم دي ديلام خلاص بلا ما نهضروا على مريض بالكونسير واش تقول له فيك الكونسير ولا لا، هادو سي دي ديلام وحدين اخرين. مي فو فيفي نتوما افيك هاد الديلام فوالا اللي هما صعاب. واش تقول لولدو واش الا قلتي له مثلا غادي tu vas aggraver son cas على ود غادي اصلا غادي يتاثر والنفسيه ديالو غتنهار، بلوتو كو تبقى تكذب عليه وتخليه غادي. دونك افيكتيمون في الاستعمال ديال الادويه كومبليسنسي وقيلا كومبليسنت تريتمنت، كاين الاستعمال ديال الادويه بشكل رحيم ولا بشكل واخا ما يكونوش فوالا
ابسوليومون. ماتنون المشكل الاشكاليه دابا ديال هاد الكلوروكين سي تي بيرمي سيتي غير حيت كنعجبني ليكزومبل كتعرف دكتور نوفل شنا كان خرج واحد ليكزومبل زوين وكنبغي نسيتيه. هو بحال كيقول لك انت عندك واحد الشخص كيغرق حداك، بغيتي تلوح ليه واحد لابوي، ولكن قال لك شي واحد لا بلاتي حبس هذيك لابوي، حنا مازال ما متاكدينش واش عندها لي نورم ديال انها تقدر تعتق في البحر، واش عندها لا نورم اكس 22 لا ديك الساعه كتكون في خطر في لو دونجي، فبالتالي كتلوح لابوي واخا ما عرفتيها افيكاس. بلاتي دابا كنظن عطينا بزاف، اون دوني ترو دو ميريت لهاد البلان. دان اوتر كوتي راه لا كلوروكين في الميمار ما كاينش غير لا كلوروكين اللي في هذاك المستوى ديال في هذاك لو نيفو ديال الابحاث العلميه اللي واصله لهذاك النيفو، راه كان الريمديزيفير كان شي 4 ولا 5 ديال لي موليكول اللي ديجا اصلا عندهم واحد النيفو. دونك انا بور موا غدير اون بوليتيك بوبليك ديال ان بي، راه بور موا غتقسم دي جروب ولا تعطي دي جايد لاينز ديال كل واحد يجرب مثلا اللي بغا ولا ماشي غتميزي كل شيء. ربما اون اوري بي باسكو دابا ابارامون الريمديزيفير عنده دي ابارامون كاين دي ريشيرش كي سون سيريو كيطلع له شويه في النجاعه ديالو. سي با نون بلو ان ريميد ميراكل، مي لقاو واقيلا شي 30% ديال لا ديفيرونس في لي كا اللي هما غراف. ريزون علاش غادي علاش tu vas tout miser sur le même panier. C'est vrai que صحيح sachant que هما دي باني اللي هما scientifiquement parlant ils sont à peu près في le même degré. donc واحد scientifiquement financièrement ils étaient pas. علاش probablement ça doit être ça la réponse. لا dans ce cas تشرحها كالبوبولاسيون، تقول لهم مثلا غنديزيفير سي ديفيسيل ا فابريكي دونك غنديرو، ماشي انك tu vends le truc comme انه il est prouvé وهو ماشي prouvé. non يعني الكذب فهمتي، الكذب تقدر ديرو بوتيت في ان ديلام مثلا مع باسيون بونكتويل مي باش تنشر مغالطات علميه بس تاخذ دي بوليتيك بوبليك بحال هكا جينيراليزي ان تريتمون على البوبولاسيون كامله. لا سي اوت شوز. دونك المهم كنا هادشي كان في اطار ديال الفكر النقدي بصفه عامه، بصفه خاصه بهذه القضيه ديال الادويه وكيفاش كيتصاوبوا. مي لو بوين بصفه عامه هو انه الكلام ديال شخص ما ما كاينش كلام مقدس في العلم، ما كاينش كلام ديال انه بما ان واحد الشخص الفلاني قال شي هضره فان هذيك الهضره كيفما كان المستوى اللي وصل ليه العالم كيبقى. لوك مونتيني بري نوبل، ومنين قال ديك الهضره ديال الفيروس حكام هذا كلشي قال ليه مرحبا سي لوك مونتيني على الراس والعين، عافاك كيفاش لقيتي هذا الشيء، ماشي صافي امنا بك لانك عندك النوبل. هذا هو اللي بغينا نوصلوا ليه حتى في المغرب، انه ما فيها باس تقول لشي واحد عافاك كيفاش وصلتي لهذا الشيء. دابا ولاو راك عرفتيني علاش كنهضر، ولا كتقول انا ما جاني شي فكره عافاك بغيت نعرف كيفاش وصلتي لهذا الشيء. لا ما عندكش الحق، انا عالم انا كندير، لا ما فيها حتى شي باس، هي اشرح لنا كيفاش وصلتي لهذا الشيء باش كلشي يستافد. واصلا خاصك تشرح هذا الشيء قبل ما نطالبوك به. نورمالمون هذا هو المنطق، انه اللي كيعطي الفرضيه هو اللي كيشرحها. اكزاكتومون. وفي المجتمع دونك شنو هو العلم؟ دونك باش نرجعوا للهضره ديال الاول قلنا اننا اون اي ديفون دي تكنولوجي اللي هما ولا ان موند اللي هو الى لير ديتر ميراكولو. الا شديتي شي واحد من 1800 وحطيته اليوم راه غيتسجد. الا وريته غير التليفون بحال هكا راه غيسجد لك انت، يقول لك انت راك تو ان ديو كتوريني دي فهمتي. دونك علاش هاد لا ترانسفورماسيون اللي طرات في العالم كامل طرات بفعل المنهجيه العلميه. دونك المنهجيه العلميه اللي فيها هاد الشيء اللي هضرنا عليه دابا غير دابا ديال الترايلز ولا لي زيتاب ديفيرون ديال كيفيه الاثبات ديال الدواء، راه هذا هو دونك جزء من المنهجيه العلميه. المنهجيه العلميه الهدف ديالها كامل هو اننا نتحرروا من لي بيي، نتحرروا من ديك الانحيازات اللي الدماغ ديالنا ديما كيجرنا، كيحاول يدينا يبعدنا على واحد الحاجه اللي هي لا لوجيك فهمتي، اللي هي لا ريزون. غنقول لك واحد لا سيتاسيون ديال ان امي اون كومان عندنا صاحبنا بجوج مهدي محمدي، هو لوي ميم الى ريفورمولي سبونس المهم واحد الجمله بغيت نذكروا هو حيت قريتها في لو ميور ديالو. قال لك المنهجيه العلميه ماشي فقط انك تفكر بدماغك، ولكن انك تفكر بزز من دماغك. صحيح. يعني يعني واحد المجموعه ديال لي برانسيب ديال لي جايد لاينز ديال الارشادات، بحال واحد الكتاب ديال الارشادات اللي وصلت للبشريه وها هو محطوط هنا. دونك دابا
نجيب عرفتي شنو يلاه لقيت 59 مينوت 28 باقي لينا 20 سكوند ويتسداد اللايف والله هو العظيم سبحان ربك رب العزة. شكرا ميرسي بزاف وبقينا متبعين معاك وميرسي الناس اللي تبعوا مي يلاه جو فيان دونك ساعه وحنا كنهضروا على هذا الموضوع باقي 15 سكوند نعطيك